السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اليوم البنات جبت لكم واحد دواء البرد، للسعال، الناس اللي كيكحبوا. دواء طبيعي. كنحتاجوا ليه الزعتر، ملعقه ديال الزعتر، ملعقه ديال الخزامه الزرقاء، عندنا 2 كيسان ديال الماء، عندنا هنايا شويه السكر. هانتوما البنات كنديروا ملعقه ديال الزعتر كتكون مملوءه، ملعقه ديال الخزامه حتى هي كتكون مملوءه، كنديروا 2 كيسان ديال الماء، كنخليوهم يطبخوا حتى كيولي عندنا مقدار ديال كاس ديال الماء. انا غنحطهم فوق النار تيولي مقدار ديال كاس ديال الماء ونرجع معاكم. هانتوما البنات، هانتوما حصلنا دابا غير على كاس، ما كيبقاش 2 كيسان، كيجي على هاد الطريقه هذه. انا غنصفيه. هانتوما البنات، انا غنصفيه. هانتوما كيجي ها هو كيبقى غير كاس، ها هو بعد ما صفيناه. هذا راه شراب طبيعي للسعال عن تجربه. هانتوما البنات كنزيدوا طوبه ديال السكر. بالنسبه للوليدات اللي ما كيبغيوش الطعم ديالو كنزيدوا لهم السكر. هانتوما كيبقى كنخليوه حتى كيبرد، كنديروه في شي قرعه كتكون داكنه اللون باش يبقى محافظ على العناصر ديالو. انا نخليه يبرد ونعاود نرجع باش نوريكم الطريقه النهائيه. هانتوما البنات كنديروا في هذه القرعه، كتكون قرعه ديال الدواء. هانتوما كنديروا كيجي على هذا الشكل هذا، كنخليوه حتى كيبرد وكنبقاو نستعملوه 3 المرات في النهار، للوليدات الصغار للكبار. يعني هذا دواء طبيعي للسعال. ما تنساونيش البنات من اللايكات والبارطاج الى عجبكم الفيديو والتعاليق المحفزه. وبالفضل الله وبفضلكم وصلت ل 660 مشترك، شكرا لكم. هانتوما البنات، ها هو احتفظوا به حتى تجربوه وتردوا عليا في التعاليق. نهاركم مبروك.